ويا الهوى شعرك صعد، قعد الناس وما قعد، والمسرح يقلك بعد. دق يا القمر، هز يا القمر، ويا الهوى شعرك صعد. جبار الغالي، تراجي مالتي ضاعت. خوش بنيه، بس هواي تصرفين تراجي. حياتي، ليش تبكين؟ تراجيها ضاعن بيك قطه. يعني الا شيلنا؟ تشيلون يعني تشيلون. تقبل منو تشيلنا؟ انا على ابو يشيلكم والله. هاي شبيكم ضايجين؟ شيكو ماكو. مو عيب خواتك موجودات؟ هلا برفعت راسي. قعد الناس وما قعد، والمسرح يقلك بعد. دق يا القمر، هز يا القمر، لا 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 لا. واخيرا راح ننجمع بقفص واحد. راح نعيش بقفص واحد. القرودة يزعلون. لك شبيك؟ ما تقول شبيك؟ بايسكل ما تعرف السوق؟ لا، عش تعرف السوق؟ بس طيارة. والله كابتن. انت فرحانة بخطوبتك؟ يما، ليش ما مبين على وجهي؟ لا، هو مال ما مبين ما مبين، وهذا الصح طبعا. شامك شو لا تحكين على انوثتي؟ وش يا انوثه؟ هو غير مسجله بالجنسيه لا شعار اخر، ايش بيج؟ دير بالك مني، انا الباشا وعلاقاتي فوق. واني الشيخة وعلاقاتي فوق الفوق. شكم قاعدة من الصباحيات؟ انا عندنا تمرين. ايه، تمرين. وهاي القفلة. يا ادري، المنتخب ما متمرن بقدهن. بس لك شلون ما ننام، ما نحلم، ما نرتاح، اعزل للمركز. والله لو تأجر محلات هواي احسن. شيخ مطوري كلفني اخطب لبنيه عندكم اسمها صخله. مطوري؟ مطوري. صدفة عندنا. صدفه صدفه. احلى بنية عندي. صح لنا اياها بس. ام صوص. النصوص، لا، اكو غلط بالموضوع. صيح عمتك بابا، روح امشي، يلا ولد، روح صيح عمتك. ها، هذول البنغال مشكله. روح بابا سيها عمه، روحي. اني صدفة؟ بقى بحياتك اخوي. قلت لك يما احبه. بالك بيوم من الايام تحبين، حب الغجر بلوى يا فضة. جمهور العزيز، انتظروني على مسرح سميراميس في مسرحية عرس الغجر. أخوكم الفنان عمار العربي.